عمرك دخلتي شي trade idea وكانت زويونه، لا من ناحية ديال l'entrée ديالها مضبوطه، لا من ناحية ديال ال setup واضح. malgré هادشي كامل، كتجي تشوف كتلقى ال market داير عكس داكشي اللي كنتي anticipé وخرجك ب stop loss. المشكل ما عمرو كان في استراتيجيه، انما المشكل ما عندكش واحد ال bias. باش نكونوا واقعيين، هنا فين كيجي الدور واحد من اعمق المفاهيم واصعب المفاهيم في ICT. في هذا الفيديو هذا غادي نغوص في واحد من اصعب المفاهيم ديال ICT كما قلت، اللي داير كاع بالاغلب المتداولين. كيسمعوا بال daily bias، ولكن راه vraiment قليل اللي كيقدر يشرحوا بواحد الطريقة logique ويفسروا لك بواحد الطريقة ديال تربط بين هاد المفهوم هادو وعده مفاهيم اخرى بحال ال order flow، ال internal وال external liquidity. غنشوفوا حاليا daily bias. after هاد الفيديو ان شاء الله باذن الله غنديروا ال weekly profile، اللي هو واحد ال signe رئيسي بحالو بحال ال daily bias. ال daily bias كيعطيك الاتجاه اليومي، ال weekly profile كيعطيك ال profile اللي غيقدر يكون عليه الاسبوع كامل. alors next video غنحط لكم ال weekly profile ان شاء الله. ما تنساش like، subscribe، فعل معك الجرس باش يوصلك كل جديد. اهم حاجة هو ان تكون عندنا دراية وفهم لهاد المفاهيم هادي كما قلت، ال order flow، internal liquidity، external liquidity، وال daily bias، وكيفاش نربطوا بيناتهم باش نقدروا اننا نرفعوا النسبة ديال ال win rate او النسبة ديال l'anticipation ديال ال bias ديالنا. كما كنقول، في هذا الفيديو هذا غادي نجاوب على عده اسئله. اولها، شنو هو ال daily bias؟ كيفاش كيتحدد ال daily bias؟ وعلاش مهم انه تكون عندك idea عليه قبل اي entrée؟ وكيفاش نوظفوا الصالح ديالي باش ناخذ des trades high probability؟ ما تنساش كما قلت like، subscribe، فعل معك الجرس باش يوصلك كل جديد. alors شنو هو ال daily bias في لب الجوهر ديالو؟ ال daily bias tout simplement هو التوقع المنطقي ديال الاتجاه اليومي قبل ما يبدا النهار اصلا. يعني قبل ما تحط رجليك في ال market، قبل ما تشوف ال time frame ديال 3 minutes، 5 minutes، على حسب انت فين تاخذ l'entrée ديالك، وقبل اصلا ما تقلب على هاد l'entrée هادي، كتكون واعي بانك اليوم كتبحث على وحده في هاد الجوج هادو. ما كتبحثش عليهم بجوج، كتقلب على وحده فيهم بناء على ال bias ديالك، سواء buy or sell. غنعطيو واحد المثال ونوضحو اكثر. واحد الملاحظة اللي هي تشريح ديال ال candle او ما يصطلح عليه ال OHLC وال OLHC. كما قلت، ال OHLC وال OLHC، شنو هي هذه وفاش غادي تنفعنا؟ هي tout simplement هي la référence ديال الشمع. tout simplement هي la référence ديال الشمع. اي شمع bearish، عندنا open، عندنا open، عندنا high، عندنا low، عندنا close. هذه بالنسبة لل bearish. بالنسبة لل bullish، عندنا open، عندنا low، عندنا high، عندنا close. alors يعني شنو؟ نعطيك واحد المثال حي، نعطيك واحد المثال حي. ناخدو this high ديال Monday، this yes this. غتلاحظ اننا استعملنا ال high ديال Monday كواحد ال référence باش اننا طلعنا tout simplement this. كذا هو ال high، طاتشينا فيه مرة، جوج، ثلاثة، ربعة، كيتشي الفوق، صافي. هادي غتشوف ليا الاكزويز دي فهاد ال area هادي، لاننا استخدمنا ال Monday high اللي هو ال high ديال نهار الاثنين كواحد ال référence باش اننا نطلع. غنوضح لكم هاد المثال هذا علاش عطيتو لكم من ال chart live في ال XAUUSD باش نوضحو tout simplement. alors افترض معايا اخي العزيز، باش نكونوا واقعيين انا وياك اخي العزيز، اختي العزيزه، عندنا trois ديال les steps. step اللي شفنا الاولى ووريتها لكم في هذا المثال هذا، هو ان شوف هاد les candles هادو خذهم candle ديال 3 ولا 4، لان tout simplement انا وعدو بلا ما نقولش انا كنستخدم نهار اثنين ك référence، وكنشاركها مع الناس ديال ال groupe. by the way القناة المجانية راه غادي تلقاوها في الوصف. كنقول لهم انه من الاحسن نهار الاثنين تستخدموه ك référence باش نعرفوا شنو غادي يطرا في الاسبوع، واش l'anticipation ديال ال bullishness عندنا صحيحه ولا ال bearishness عندنا صحيحه، على حسب شنو هي ال idea اللي عندنا ديك الساعة. كما كنقول، alors كما قلت، كنلاحظوا انه في ال bullish غناخذ الشمعة ديال نهار الاثنين، this is Monday، ياك كما قلنا this is Monday. نهار الثلاث انا اللي كتبت ال trade ديال الاربعاء، غتسنى نهار الثلاث شنو غادي يطرا. اللي كتبت ال trade ديال الاربعاء غنتسنى نهار الثلاث شنو غادي يطرا. ملي كنكون نهار الثلاث شنو غادي يطرا؟ واش غنحيدو هاد ال high هذا ويكون عندنا واحد الاغلاق صريح فوق من هاد ال high هذا، يعني راه حنا في ال bullishness، فهمتيني؟ غنبقاو نستخدمو هاد ال high هذا ك référence باش اننا نطلعو كما كنقول. alors يعني خاصنا اول حاجة يكون عندنا واحد الاغلاق صريح فوق ال previous daily high. بالنسبة لل previous daily high، previous daily low، اختصار ديال القمه ديال النهار والقاع ديال النهار. alors. كما قلت، من ناحية ال previous daily high كان عندنا واحد الاغلاق صريح فوق منه، يعني عندنا سيناريو ديال ال bullish. ندوزو لل deuxième scénario. ال deuxième scénario اللي هو ال range. ال range اخي العزيز، اختي العزيزه، او consolidation، ما كتكونش عندك idea واضحه. لاحظ معايا، افترضوا ان this كما قلت هو Monday، قبل منها ما عندكش شي référence ديال اننا سوا حيدنا ال high ديال ال week اللي فات، سوا حيدنا سميتو ال high or low ديال نهار الجمعه. المهم هنا كندوو غير ابتداء على انك عندك اثنين ثلاث غتستخدمهم ك référence باش غتريدي عليها. لاحظوا ان ال previous daily high ديال نهار اثنين وال previous daily low باقي عندنا protect، باقي عندنا protect، يعني ما محيدينش. ال candle هادي اللي حلات نهار ثلاث ما هي الا عبارة على واحد ال range خفيف كما كنقول. يعني نهار الاربعاء باقي ما عنديش شي سيناريو واضح، malgré انه راه كيكونوا شي حوايج اللي كيوضحوا ليك، فهمتي اش بغيت نوصل لك؟ mais من الاحسن انني بلا ما نعقد عليكم اكثر من ذلك، نحاول اننا نعطيك واحد الطريقة اللي simple. باقي الفيديوهات ان شاء الله باذن الله غادي نغوصوا. بالنسبة للسيناريو ديال ال bearish، tout simplement كيكون عندنا ال previous daily high، previous daily low، كنحيدو واحد فيهم وكنشوفو rejection، ما عندناش واحد الاغلاق صريح فوق منها. هادشي اش كيدير؟ هادشي شنو كيعني؟ كيعني باننا كنونتيسيبيو اننا غادي نهبطو في نهار الاربعاء ان شاء الله باذن الله. واخا ايوب، كيفاش غنيدونتيفيو هاد ال daily buyers هادي؟ غادي نفتتحها بواحد العلاقة اللي خاصها تكون محفورة لاي متداول في الدماغ ديالو. كاملين واعيين وعارفين بان ال market كيجري ورا liquidity، يعني ال target ديالو وحده من هاد الجوج، حيت ال market فيه جوج الانواع ديال liquidity، كاينه internal liquidity و external liquidity. كما قلت غادي نفتتحها بواحد العلاقة اللي خاصها تكون محفورة لاي متداول في الدماغ ديالو. كاملين عارفين ان ال market كيجري من ورا liquidity، يعني ال target ديالو هو وحده من هاد الجوج باش يمشي للاخرى، كيستخدم وحده باش كيمشي للاخرى tout simplement، اللي هي ال internal liquidity وال external liquidity. ملي كنقول ال external liquidity علاش كندوي؟ كندوي على les highs و les lows، كندوي على ال buy side liquidity وال sell side liquidity، كندوي على ال equal highs، equal lows، en général على les swing high و les swing low. Alors بالنسبة لل internal liquidity غنلخصها لكم بانه tout simplement، بلا ما نقول لكم les PD array، غنحاول انني نقول les fair value gap، وكنرجعو كنديرو rebalance لديك les fair value gap، حيت كما عارفين عندنا fair value كنرجعو كنريبالانسوها، كنطابيو في ال equilibrium وكنكملو الطريق ديالنا tout simplement. كيبقى يتعاود لينا نفس ال cycle، نفس ال cycle كيبقى يتعاود. وعندنا واحد ثلاثة ديال les conditions اللي مهمين اللي خاصك تكون عندك دراية بهم، قيدهم في ورقه، المهم ديما حطهم بين عينيك، اللي هي ال multi time frame order flow. بالنسبة لل order flow راه لا جيت نحط لكم في فيديو، راه كما قلت لكم في اب داون نقول لكم في ال order flow. ال order flow ماشي audio ديال ماشي فيديو ديال 25 دقيقة. غنحاول انني نلخص لك ال order flow في كلمة واحدة اللي هو structure ديال ال marché. اما اللي بينا نغوصو في العمق اي خاصنا ديك الساعة نولوا ندويو على les Bookmap، les tools، شنو هو ال order flow، كيفاش كيتنشا، les institutionnels، بزاف ديال الحوايج. This for next فيديوهات ان شاء الله باذن الله. كما قلت غادي نلخصو لكم بواحد الطريقة اللي هي simple، اللي هي structure ديال ال market، structure ديال ال market، الهيكلية اللي كيمشي عليها السوق. العمق ديال هذا المفهوم هذا غادي نخصص ليه فيديو بوحدو كما قلت، ونفهمو شنو هي العلاقة ديالو بال smart money. ثاني حاجة كما قلت اللي هي اننا كنقوموا بال rebalance، ال rebalance اللي fair value gap وكنرجعوا ل l'équilibrium، من وراها عندنا ال draw of liquidity. نحاول اننا نعطيكم واحد ال vision. This. الو اخي العزيز، اختي العزيز، شوف خذ معايا مثال. شوف اخي العزيز، اختي العزيز، غنعطيو واحد المثال حي tout simplement. عزيز عليا اننا نعطي مثال بلا bearish tout simplement. يعني اخي العزيز، اختي العزيزة، عندنا القمه الاولى القمه الثانية، نقدر نقولوا انهم equal highs حدا بعضياتهم او نعتبروا previous daily high. This is نهار اثنين ياك، و this is نهار ثلاث. Price مكلوزي هنايا. نهار الاربعاء مني غادي نحلو شنو غنونتيسيبيو؟ غنرجعو لهاد المثال هذا، عندنا ال bullish، عندنا ال bearish scénario. Bearish scénario يعني شنو؟ غنحيدو ال previous daily high وغنريجيكتيو. ملي كنقول غنريجيكتيو، this is time frame كتهود، كنتي خدام بال daily غتهود ل 1 hour. من ال1 hour غادي تشوف شنو كيطرا، واش طرا هادشي كما كنقول اللي خاصو يطرا. تحيد لينا ال highs، بدينا كنشوفوا واحد ال rejection اللي هذيك الساعة كتقدر انك تهود 3 minutes، 5 minutes، I don't know فين كتلقى الدخلة ديالك. alors كما قلت، تحيدوا لينا هاد les highs هذا، كنلاحظوا ان راه عندنا واحد ال rejection tout simplement، وتخلقات لينا واحد ال fair value. كما قلت، حيدنا واحد ال external liquidity. فاش غنطابيو دابا في internal liquidity، علاش؟ باش نمشيو ل external liquidity. ما حدا هي هابطة وهي كتخيل لينا عاوتاني internal liquidity، external liquidity، internal liquidity، external liquidity. ال market كيمشي بهاد الهيكلية وبهاد المنظومة وبهاد ال circle، باش نكونوا واقعيين انا وياكم، tout simplement لانه عنده جوج ديال الحوايج كيقصدهم، سواء liquidity internal سواء liquidity external. alors نتمنى الفيديو هذا يكون فادكم، واعانكم الله.